السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير. Deuxième partie تاعنا تاع اليوم، كنا هنا بدينا من résidence قاسم الله. Normalement الفوق ما صورتهاش قبل البلاصة هادية، انا profité نشعلو كاميرا نبداو منا. Deuxième partie كالعادة نروحو نصورو واش كتب ربي، كل مرة في quartier نزيد. قاسم الله جاية وين؟ فوق la clinique ابو مروان. Voilà، هنا نخرجوا على clinique ابو مروان. Voilà، هنا قدام la clinique. هادي ولا الدخلة تاع سيدي حرب، كاين شكون صورناها قبل قدام من خطره، بصح كاين شكون vraiment دخل في l'équipe تاعنا جديد طلب نصوروها، comme جبنا المكتوب حنا قراب لها. نعديو نخرجو على les Hongrois من هيه، نشعلو ال poste ولا الساعة شوفو ترى كش ما كاين اخبار، كش ما كاين. L'équipe جبنا المكتوب، حنا هنا في الباطيمات اللي جايين ورا السبيطار تاع Pont Blanc، كنا صورناهم déjà قبل. زاد جبنا المكتوب اليوم. هذه دخلة تاع سبيطار Pont-Blanc. ربي يسترنا ان شاء الله، ربي يشفي جميع المرضى. يعني جماعة الكوفيد كانوا يجيبوهم هنا. كاري برك هذيك يديه ليه نشري من la pharmacie. من rond-point تاع Pont-Blanc. مارس normalement رايحين لحي الريال، الدخلة تاع la salle تاع العراس هادية، ما نروحوش على ال rond-point تاع 8 مارس من هيه. طريق مكسرة، circulation. قص منها ملاح. Voilà l'équipe، حنا هنا في حي الريم. L'équipe جبنا المكتوب، حنا هنا في الهبطة تاع شابي، هادي شابي ان شاء الله. هذه الاتفاقيات تسمح ب يعني ايجاد تكلفة بين الجامعة يعني والشركات الاقتصادية لتوظيف هذه الثمرات بعد. هنا وين céphéides. نكملو normalement corniche نعديو حتى هاي الحاج، هادي كورنيش تاع Saint-Cloud aussi. الخدمة ميتة، خلينا نحوس. خلي l'équipe يتفرهدو. نعم استاذ، دائما نتحدث عن اتفاقيات الجامعة، وكذلك نتحدث عن شركة الاجتماع. هناك يعني كذلك ربما اطارات في مختلف مستوى الهيئات الاجتماعية التي الان تبحث عن رفع مستوى التمكين من الاطارات.